هذا ريال مدريد، ولو على قدم واحدة يطيح بيك يا برشلونة. الثاني جيبه، هلا مدريد، اسود حروف. الله اكبر، وحق القران حالنا يبكي الصخر، الصخر هسه اذا تروح للصخر تلقاها تصب دموع على حالنا. الله اكبر. تقدم هاي المباراة كلها وتخسر. تقدم مباراة تاريخية، لا حد يحكي على انشلوتي اليوم، انشلوتي قدم مباراة تكتيكية تاريخية. اليوم انشلوتي تفوق تكتيكيا على هانس فليك، بس والله العظيم هو هي هاي كرة القدم، تفاصيل تفاصيل. الله اكبر. مبروك برشلونة و hard luck انه. الصراحة لو خسرانين بالشوط الأول 4-5 ولا هاي الطرقعة السوداء صارت بينا. الله أكبر. عمي ايش مالكم، ايش بيكم مشجعين ريال؟ صديق كذي، هذا أول مرة مو سجلوا الهدف الثاني الريال على برشلونة، قلب الجو، مصلخوهم بالثالث، قال والله ينبكي علينا. يعني أنا دايخ بجيراني كل ساعة دق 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 دق، لا نمنا لا تغدينا لا تريقنا. عمي ايش بيكم؟ ابونا تخربط، ابونا طاح. عمي هي طوبة، ترى طوبة للونسيل للضحك، مو هيجي. كنت كريستيانو قرايبك، ميسي قرايبك، شنو برشلونة شنو الريال، مو هيك التشجيع عمي. ابو الطوبه المشجع يصير relax، يصير اريحي، يضحيك على من شكو. كوندي يصطادها، كوندي يعاقبهم. انه زمن البارسا، انه موسم البارسا. في البارسا لا تعرف من اين ياتي الخطر، ريمونتادا يقلبونها من جديد.